السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الدرس موجه إلى كل الطبقة الشغيلة المنخرطين لدى الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لا CNSS. غادي نبداو نمشيو لموقع بحث ديال جوجل وغنكتبو CNSS يعادي .ma وغندخلو الموقع ديال لا CNSS. هنا غادي نوريكم الطريقة كيفاش باش تشوفوا الطريقة ديال باش تشوفوا لي بوين ديالكم شحال وصلتوا وشنو هو الراتب باش كيديكلاري بكم مشغل. هنا غادي ندخلوا لا بورتاي دو لا سوري. هنا في هاد لو بورتاي دو لا سوري عندنا دو زاكسي، كاين لاكسي كلاسيك و لاكسي سيكوريزي. بالنسبه لهاد لاكسي بالنسبه لهاد لاكسي كلاسيك عنده المده ديالو حتى لو 30/10/2017، اي من بعد لو 30/10/2017 غادي يبقى غير هاد لاكسي سيكوريزي. باش يكون عندنا خصنا نعمرو هذا. في حالة عندك الكونت في لا CNSS تقدر تدخل من هنا. في حالة ما عندكش غادي ديري كريي ان كونت. ملي غادي تكريي ان كونت حتى الاخر غادي دير فاليدي. اشنو كيوقع هنا لا CNSS كتصيفط لك واحد الموت باس للعنوان ديال الدار. كيجيك هذاك الموت باس من بعد كتجي لهاد لاكسي سيكوريزي. كتدخل ماتريكولاسيون وكتدخل هذاك الموت باس. ملي كتدخل هذاك الموت باس من بعد ملي كتدخل تقدر دير موديفي دو باس. هنا دابا غادي نوريكم الطريقه. هنا كدير كريي ان كونت. هنا كندير الماتريكول وهنا كدير لا كارت ديدونتيتي البطاقه الوطنيه. كدير النيميرو ديالي. هنا لا دات دو نيسونس. هنا الايميل. كتعاود الايميل كتكونفيرمي الايميل ديالك. هنا كدير لو نيميرو ديال التليفون وهنا كتدخل هاد لي نيميرو هادو. تدخل هاد الكود هذا اللي عندك هنا. كدير هنا فاليدي. كاين بروبليم. المهم غادي نعاودو نشوف الكود هذا. مرة يحاول بنادم مع هذا الكود هذا لأن بعض المرات كيبغيش. هنا كدير فاليدي. هنا اوكي. انا ديجا درت عندي ان كونت. هنا كدير اوكي. هنا كيصيفط لك هنا من بعد سيمانه ولا 15 نشوف على حسب. تقدر تجيك واحد الرساله من لا CNSS. كتحل هذيك الرساله كتلقى فيها الموت باس. ملي كيجيك هذاك الموت باس كترجع كتجي لهاد لابارتي اكسي سيكوريزي. هاد لاكسي سيكوريزي كتدخل الماتريكول ديالك وكدير هنا موت باس ديالك. ديجا انا عندي الموت باس. كدير انفوايي. هنا من بعد غادي يدخلك سميتو غيدخلك الكونت ديالك في لا CNSS. وهنا تقدر تعرف شحال ديال الحوايج. تقدر تعرف
لي نومبغ دو جور، تقدر تعرف سميتو هاديك شنو كيقولوا ليها داك لو رومبورسمون ديال لي مالادي. تقدر تعرف حتى لو بونسيون ديال لا روتريت. هذاك لو بونسيون ديال هنا كنجيو لهنا، كتجي لهنا صافي تدخلتي لهنا. اشنو عندنا هنا؟ عندنا ريكابيتولاتيف دو نومبر دو جور ديكلاري. هنا كتعرف لو نومبر دو جور شحال وصلتي وشحال. هنا كتلقى لا بروميير دات ديكلاري، هنا لا ديرنيير اخر مره ديكلارا بيك، هنا كتلقى الشركه اللي ديكلارات بيك، وهنا كتلقى عدد الشهور هنا، وهنا كتلقى لي نومبر دو جور. هنا كتجي لهنا كتلقى ليستوريك ديال لي سالير باش كيديكلاري بيك، باش كديكلاري بيك لا سوسيتي. هنا غنجيو هنا نديرو بريسيدون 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 بريسيدون. هنا كنجيو لهنا كنديرو 2000 كدير 2007 كدير ريشيرشي هنا 2007 عندي فيه واحد الشهر، شهر 12. انا اصلا دخلت في شهر 8، وهنا الديكلارات يعني كتكون ديك لا بيريود ديال ليسي ديال 2 موا ولا 3 موا. هنا عندي، هنا كتلقى لا سوسيتي شركه، وهنا لو موا، وهنا داكشي باش نديكلاري بيك، وهنا لي نومبر دو جور هادي وحده. وهنا كتمشي هنا هاد البلاصه هادي انا حسب مومبر دو لا فامي. هنا كتلقى لي مومبر دو لا فامي. هنا الوكاسيون فاميليال كتلقى داكشي ديال سميتو داك لو رومبورسمون اللي كيعطيو على الولاد. وهنا اسيرونس مالادي اوبليغاتوار، داكشي لي مالادي اللي كتدفع عليهم. وهنا لازم لانديميت ديال لا ماتيرنيتي. وهنا لو بونسيون. هنا هاد لو بونسيون هذا هنا فين كتلقى في حالة عندك، في حالة فتي سيمولاسيون دو لا بونسيون. هنا لانديميتي، هنا لانديميتي بور بيرد دومبلوا. هنا في حالة فقدان ديال الشغل هنا كترومبورسي ليك لا سينيسيس واحد المبلغ وعلى لمدة 6 شهور حتى باش حتى كتلقى خدمة أخرى ولا شوف. المهم هنا مي سيمولاسيون دو لا بونسيون. هاد سيمولاسيون دو لا بونسيون à l'âge de la retraite. هنا في حالة فتي 50% ديال لي بوان ديالك كيعطيوك شحال غيكون الصالير ديالك في لا روتريت. كيديرو ديك لا فورمول اللي هي كتعطيك شحال. المهم دابا انا يلاه عندي 2900 حتى كتوصل 3240 ولا بحال هكا. هاديك الساعة كتبدا كتكون عندك 50% في لا روتريت. هنا مون كونت، هنا ملي كيجيك داك الموت باس هنا انت تقدر تشونجي الموت باس ديالك هنا، وتشونجي لادريس ايميل ديالك هنا. وهنا ديكونيكسيون هنا فين كتخرج صافي. اون فوا كيكون عندك هذاك الماتريكول وداك الموت باس، وهنا هذاك الموت باس اللي كيصيفطو لك صحاب لاسينسيس تقدر تشونجي، تقدر تخليه طاحور. المهم هذا هو الفيديو، هذا الدرس هذا درنا للناس باش الناس يشوفوا المسائل ديالهم، ما يجلسوش حتى كيوصلوا لا روتريت عاد كيقلبوا عاد كيشوف. ها هي هذيك لا سيمولاسيون اللي قلت لكم، هي هذه 3240 عاد كتبدا عندك 50%. هي هذه 3240 هنا فين كتبدا، هنا فين كتبدا 50% كتوصل 3240 جور كتبدا عندك 50% ديال لا روتريت. من بعد كيبدا عندك باش كتوصل الى مازال خدمتي حتى كتوصل 70% باش كتكون عندك لا روتريت ديالك 70%. هنا من بعد كيتشونجا عاوتاني باش كيحسبوا لي جور، واقيلا كيبداو من 216 يوم عاد كتكون عندك ان بوين. يعني كتخصك عاوتاني 10 سنين اخرى ولا 12 عام ولا شوف. المهم هذا هو، هذا كما قلنا هذا الدرس هذا درناه للناس اللي خدامين ويراقبوا المسائل ديالهم، ما يجلسوش حتى
لا سميتو ما يجلس بنادم تاعك وصل عنده 60 عام، عاد قال لك غيمشي يقلب يشوف لا روتريت